عزيزي فيو، إلى أين تمضي الحياة بي؟ ما الذي يصنعه العقل بنا؟ إنه يفقد الأشياء بهجتها ويقودنا نحو الكآبة. إنني أتعفن مللاً لولا ريشتي هذه وألواني، أعيد بها خلق الأشياء من جديد. كل الأشياء تغدو باردة وباهدة بعدما يطأها الزمن. ماذا أصنع؟ أريد أن أبتكر خطوطاً وألواناً جديدة غير تلك التي يتعثر بصرنا بها كل يوم. كل الألوان القديمة لها بريق حزين في قلبي. هل هي كذلك في الطبيعة أم أن عيني مريضتان؟ ها أنا أعيد رسمها كما أقدح النار الكامنة فيها. في قلب المأساة ثمة خطوط من البهجة، أريد لألواني أن تظهرها. في حقول الغربان وسنابل القمح بأعناقها الملوية، وحتى حذاء الفلاح الذي يرشح بؤسا، ثمة فرح ما أريد أن أقبض عليه. للأشياء القبيحة خصوصية فنية قد لا نجدها في الأشياء الجميلة، وعين الفنان لا تخطئ ذلك. اليوم رسمت صورتي الشخصية، ففي كل صباح عندما أنظر إلى المرآة أقول لنفسي: أيها الوجه المكرر، يا وجه فنسنت القبيح، لماذا لا تتجدد؟ أجلس متأملا. لقد شاخ العالم وكثرت تجاعيده. آه يا إلهي، ماذا باستطاعتي أن أفعل قبل أن يهبط الليل فوق برج الروح؟ الفرشاة، الألوان، وبسرعة أتدارك. ضربات مستقيمة وقصيرة، حادة ورشيقة، ألوان واضحة وبدائية، أصفر، أزرق، أحمر. أريد أن أعيد الأشياء إلى عفويتها، كما لو أن العالم قد خرج توا من بيضته الكونية الأولى. ما زلت أذكر، كان الوقت غسقا أو ما بعد الغسق وقبل الفجر. اللون الليلكي يبلل خط الأفق. آه من رعشة الليلكي. عندما كنا نخرج إلى البستان لنسرق التوت البري، كنت مستقرا في جوف الشجرة أراقب دودة خضراء وصفراء، بينما أرسلة الأكثر شقاوة تقفز بابتهاج بين الأغصان، وفجأة اختل توازنها وهوت. ارتعش صدري قبل أن تتعلق بعنقي مستنجدة. ضممتها إلي وهي تتنفس مثل ظبي مذعور، ولما تناءت عني كانت حبة توت قد تركت رحيقها الليلكي على بياض قميصي. منذ ذلك اليوم عندما كنت في الثانية عشرة وأنا أحس رحيقها الليلكي على بياض قميصي، منذ ذلك اليوم عندما كنت في الثانية عشرة وأنا أحس بأن سعادة ستغمرني. لو أن ثقبا ليلكيا انفتح في صدري ليتدفق البياض. يا لرعشة الليلكي. الفكرة تلح علي كثيرا، هل أستطيع ألا أفعل؟ كامن في زهرة عباد الشمس، أيها اللون الأصفر يا أنا، أمتص من شعاع هذا الكوكب البهيج. أحدق وأحدق في عين الشمس حيث روح الكون حتى تحرقني عيناي. شيئان يحركان روحي، التحديق بالشمس وفي الموت. أريد أن أسافر في النجوم وهذا البائس جسدي يعيقني. أريد أن أسافر في النجوم وهذا البائس جسدي يعيقني. متى سنمضي نحن أبناء الأرض حاملين مناديلنا المدمات؟ ولكن إلى أين؟ إلى الحلم طبعا. أمس رسمت زهورا بلون الطين بعدما زرعت نفسي في التراب، وكانت السنابل خضراء وصفراء تنمو على مساحة رأسي، وغربان ذاكرتي تطير بلا هواء. سنابل قمح وغربان.
الغربان تنقر في دماغي كل شيء حلم، كل شيء حلم، كل شيء حلم، كل شيء هباء وأحلام. وريشة التراب تخدعنا في كل حين، كل شيء حلم هباء وأحلام. قريبا سأعيد أمانة التراب وأطلق العصفور من صدري نحو بلاد الشمس. آه أيتها السنون، سأفتح لك القفص بهذا المسدس. القرمزي يسيل، هذا دم أم نار؟ غليوني يشتعل، الأسود والأبيض يلونان الحياة بالرمادي. للرمادي احتمالات لا تنتهي، رمادي أحمر، رمادي أزرق، رمادي أخضر. التبغ يحترق والحياة تنسرب. للرمادي طعم مر بالعادة نألفه ثم ندمنه كالحياة تماما. كلما تقدم العمر بنا غدونا أكثر تعلقا بها، لأجل ذلك أغادرها في أوج اشتعالي. ولكن لماذا؟ إنه الإخفاق مرة أخرى، لن ينتهي البؤس أبدا. وداعا يا ثيو، وداعا، سأغادر نحو الربيع.